السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلينا متفقين كده ان الشوفان من الحاجات المفيدة جدا لولادنا، وكمان خلينا متفقين برضو ان هما مش بيحبوا الشوفان قوي لما بيبقى ظاهر في الاكل. تعالوا النهارده بقى نعمله لهم في كيك، والكيك ده طعمه حلو جدا، مش هيبان خالص ان هو معمول بالشوفان، وفي نفس الوقت هيعجبهم قوي. تعالوا نشوف هنعمله ازاي، بس في البدايه نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. ولو لسه مشتركتيش معايا في القناه اتمنى تشتركي معايا وتفعلي الجرس. ولو الفيديو عجبكم يا ريت بقى نضغط اعجاب ونشارك الفيديو مع بعض على قد ما نقدر. يلا بينا ندخل في الفيديو بتاعنا. اول حاجه سمي الله كده، جبت صباع من الموز، حبايه واحده بس من الموز مش كتير. انا عامله الصينيه بتاعه الانجليش كيك اللي هي الصغيره دي. لو انتوا بقى حابين تضاعفوا الكميه يبقى ضاعفوا بقى كل حاجه هنعملها دلوقتي، ضاعفوها. بس انا زي ما قلت لكم انا عامله القالب الصغير. بصراحه دي كانت تجربه، يعني قلت بقى ايه مش هعمل كميه كبيره عشان اجربها الاول. بس خلاص الحمد لله طلعت ناجحه جدا، وان شاء الله هعملها دايما. ابتديت بقى ان انا اجيب صباع الموز كده وبالشوكه وابتدي اهرسه كويس جدا، وهنزل عليه بقى بحبيتين من البيض. عايزه اقول لكم الوصفه دي مفيده جدا ومغذيه جدا، ولا بيبقى فيها دقيق ولا الحاجات دي خالص. وبعد كده بقى هنزل، طبعا طالما في بيض يبقى هنحط اكيد معلقه من الفانيليا السايله او باكت من الفانيليا البودر. وبعد كده اسهل حاجه بقى في الوصفه دي، مش بنحتاج بقى لا مضرب كهربائي ولا خلاط ولا اي حاجه خالص. هنا بقى اختياري ان احنا نحط سكر. انا استخدمت سكر عادي. انتوا بقى لو حابين الوصفه تبقى دايت قوي ممكن بقى نستخدم عسل، او ممكن نستخدم السكر الدايت. فانا استخدمت سكر عادي. وده طبعا بيرجع بقى الكميه اللي حسب الرغبه بتاعتكم. انا حطيت بس 4 معالق من السكر، مش اكتر من كده، وطلع مسكر كده لان طبعا مش هننسى ان الموز طبعا بيبقى فيه يعني مسكر شويه، فعشان الوصفه ما تبقاش مسكره قوي. بالمضرب اليدوي كده ابتديت ان انا اضربهم شويه لحد ما بدأ السكر يدوب. وبعد كده جبت بقى ربع كوبايه من الحليب، وسخنتها كويس جدا، ونزلت عليها بمكعب من الزبده عشان طبعا نسيح الزبده في الحليب، وهسيبها بقى على جنب شويه، مش بحطها وهي سخنه خالص. وبعدين نقلب بقى البيض بتاعنا لحد ما الزبده تدوب وفي نفس الوقت الحليب يبرد شويه. ده كان ربع كوباية من الحليب. هنحط بقى ربع كوباية كمان، نكمل بقى نص كوباية بس عشان طبعا يبقى ايه يبرد الحليب معايا. حطيت بس ربع كوباية كمان كده من الحليب، يعني بقى المقدار كله هو اقل من نص كوباية. يعني لو تاخدوا بالكم مش المج مش نصه، اقل من نصه، حاجة بسيطة بالشكل ده. بصوا هننزل بقى عليهم على الخليط بتاعنا بالحليب والزبدة. هو مكعب واحد بس من الزبدة، مش هنكتر. ونقلب بقى كويس جدا، مش هنحط زيت ولا اي حاجة. بعد ما قلبنا بقى ودوبنا كل الحاجات دي كده مع بعض، هننزل عليهم بقى عندي الشوفان بتاعي جايباه وطحنته، او نجيب دقيق شوفان جاهز براحتكم من غير ما نخله ولا اي حاجة خالص. على فكرة يعني هو بيبقى ايه، مش بيبقى ناعم قوي. تمام. هننزل عليهم بمعلقة صغيرة بس مليانة من الكيك شيف، وهبتدي ان انا اقلب. طبعا انا زي ما قلت لكم انا حطيت كوبايه ونص، نحط بس نص الكوبايه التانية كمان بالشكل ده، ونقلبهم بقى كويس جدا. ده قوام الخليط المظبوط، يعني ما نحاولش نخليه تقيل عن كده ولا خفيف عن كده. بصوا القوام ده هو ده القوام المظبوط جدا. طب لو حسيت ان هو تقل معاكم شويه ممكن نحط عليهم يعني شويه صغيرين من الحليب، بس ما يبقاش ساقع طبعا، شويه صغيرين جدا من الحليب، لحد ما يبقى ما نوصل للقوام ده. بصوا يعني لان طبعا الشوفان من الحاجات اللي بتشرب السوائل بسرعه، وبيبقى تقيل شويه، فعشان كده نحاول ان احنا نشتغل فيه بسرعه ونخلي الخليط بيبقى خفيف شويه. هننزل عليه برشه صغيره من الملح، مش هننساها طبعا، ونديها تقليبه كده وكده بقى قوامه مظبوط جدا. ناخد بقى الخليط بتاعنا وهنصبه في القالب بتاع زي ما قلت لكم الانجليش كيك. ابتديت بس ان انا ادهنه بدهنه صغيره من الزيت عشان ما يلزقش، وهو طبعا قالب اصلا مش بيلزق، تيفال مش بيلزق. هنبتدي بقى ان احنا نصب الخليط بتاعنا ده. وطبعا انا مشغله الفرن اول ما ابتديت ان انا اعمل الكيك، مشغله الفرن على درجه حراره 180. وطبعا مش هنشغل الشوايه خالص، مشغلاه من تحت بس، وحاطه الرف في النص، ومشغله طبعا المروحه، ودي اهم حاجه. لو ما عندكيش مروحه مفيش مشكله. طب لو درجه حراره فرنك ال 180 هتبقى هاديه قوي يبقى عليها شويه معاكي لحد 200، بس ما تبقاش عاليه قوي ولا اللي هي هاديه قوي، بحيث ان الكيك ما ياخدش معاكي وقت كتير. هو كده كده بعد نص ساعه هنختبره ونشوفه استوى ولا لا. هناخده بقى نحطه في الفرن على درجه حراره زي ما قلت لكم 180 ومشغله المروحه. بس اهم حاجه بقى ان احنا ممكن نزينه شويه كده بالزبيب. الزبيب بيبقى من الحاجات الحلوه قوي، وبيديله طبعا طعم مسكر كده، وهيعجب ولادكم جدا. وطبعا حاجه كمان انا بحب اعملها،
ان احنا طبعا ممكن نزين بشوفان، عشان لو قدمنا الكيك ده لحد مثلا، في ناس مش بتحب الشوفان خالص، فيعني يبقى ظاهر ان الكيك ده بالشوفان. فبحب ان انا احط برضو على الوش كده شوية من الشوفان، وكمان بيبقى برضو منظر، بيديله منظر حلو وشكله حلو. نحط بقى الشوفان بتاعنا والزبيب بتاعنا، وبعد كده نحطه بقى في الفرن على درجة حرارة زي ما قلت لكم 180، ونسيبه بقى في الفرن. بياخد قد ايه؟ هو اخد معايا حوالي ساعة الا ربع. بس اهم حاجة زي ما قلت لكم ان احنا طبعا درجات الفرن بتختلف، فالوقت اكيد هيختلف. كل فرن بيبقى على حسب بقى درجة حرارته. بعد ما خرج معايا من الفرن انا اخر بس 5 دقايق شغلت الشواية. بصوا هو اختبرته لقيته استوى من النص، مفيش عجين طلع منه ولا اي حاجة. فبعد ساعة الا ربع كده حسيت ان هو اخد من تحت، فبقى ابتديت ان انا اشغل الشواية دقيقتين، وخرجته بقى سبته يهدى شوية. وبعد كده نسلك بقى الجوانب كده، وبعدين ننزل بقى نقلبه بقى في الطبق بتاعنا. بصوا بقى الجمال ما شاء الله، طالع لونه حلو جدا، طعمه احلى بكتير كمان. بصوا بقى ما شاء الله، شايفين بقى؟ عايزه اوريكم بقى من تحت طبعا اللون، ما شاء الله حلو جدا. بصوا اخد لون حلو جدا مظبوط قوي. عشان كده زي ما قلت لكم انا طفيت بقى من فوق وشغلت الشوايه لانه استوى واخد لون من تحت، فخلاص بقى مش محتاج ان هو يقعد في الفرن اكتر من كده. بس طبعا نسيبه يبرد قبل ما نقلبه. بس وكده الوصفة بتاعتنا خلصت. قدموها بقى مع كوباية شاي، مع كوباية شاي بلبن. يعني هتبقى من الحاجات الحلوة قوي والحاجات الصحية جدا، وان شاء الله هتعجب ولادكم قوي، وخصوصا طبعا لو مش بيحبوا شوفان. بس كده وخلصت الوصفة بتاعتنا، نقدمها بقى بألف هنا وشفا. بس اهم حاجه بقى عايزه اقول لكم ان احنا برضو بنقطعها لما تيجي تبرد، اما تبرد ما نقطعهاش وهي سخنه. وكمان ان احنا نقطعها بالسكينه المشرشره دي، لانها بتسهل عمليه التقطيع، ومش بتبقى طبعا بتفرفت معاكي وكده. بس عايزه اوريكم بس من النص شكلها عامل ازاي. بصوا الكيكه عامل ازاي من جوه، هشه طبعا ونافشه، مش مكتومه خالص. ومع انها معموله يعني مفيش اصلا يعني حاجات مواد رافعه كتير، هو بس البيكنج باودر او الكيك شيف اللي احنا حطيناه. بس بصوا الجمال، تحفة بجد. اتمنى تجربوها وان شاء الله هتعجبكم. متنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناة، وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.